سلام، صباح النور، ان شاء الله يا ربي عيدكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير. كما تشوفوا لهنا، سامحوني غبت عليكم مدة طويلة، الله غالب ظروف الشغل. شريت شوية لحم باش نشوف ايش باش نعمل منه، وشريت الفلفل. البارح كنت صايمة ليلة الوقفة عرفات، قليت منه شوية للشقان الفطر نتاعي. ما نعرفش باش نحطه في ال air fryer والا باش نقلي منه ولا باش نشوي، مازلت ما تاكدتش انا وامونه. المعدنوس نتاعي زاده باش نقصه. بالطبيعة لهنا ما نجموش نعملوا لا عصبان لا حتى شيء. وبالطبيعه اللحم نتاعي خذيت شوية لحم مفروم باش نعملوهم توا كفته مع بعضنا، وباش نعمل شوية côtelettes. هنا هذايا سجق خذيته، وخذيت اللحم مفروم كيلو ونص، وشوية كبده وكلاوي ما يحبوهمش الجماعة اللي عندي. هي كبده وكلاوي، وخذينا ال côtelettes هذوما هما، خاطر احنا طبيعتنا مانيش برشا كما تشوفوا، بسم الله ما شاء الله. وباش نفوحهم وباش نبدو مع بعضنا في تفويح. جيت لهنا بعد ما غسلت ال côtelettes نتاعنا، خرجت زوز صدوره نتاع الدجاج باش نعملوا بهم صفافت، وباش نحط بالطبيعة اللحم ونفوحوه مع بعضنا. جينا للحم كما تشوفوا، بسم الله ما شاء الله، احمر الزيل، شريته البارح fraîche. وباش نخو منه، خاطر هذايا برشا محسوب 2 كيلو، باش نخو منه ال quantité اللي حاجتي باها. خذيت حسب التقريب ما بين كيلو ونص و2 كيلو. خذيت حسب التقريب اقل من نص ال quantité يعني، خاطر ما تنسوش راهو باش يزيد يجي لي البصل والمعدنوس، باش يزيد يبذر شويه. خذيت حسب التقريب. الطرف هذه اللي بقت لي باش نقسمها على اثنين ونخملها في ال congélateur، خاطر بما انه côtelettes واللحم باش نعملوه صفافت، وباش نعمل شوية اسكالوب مع الفلفل، وباش نعملو زاده السوسي يزي فاضل من عند ربي، وعندي شوية الكبده والكلاوي. نخو هذه باش نرحي فيها البصل. الفيديو عملت لكم راني فيديو تاع رمضان، اما ظهر فيه باش يهبط رمضان الجاي، الله غالب. هذه المشتريات اللي خديتها وقتها وصورتوا الفيديو تشوفوه ان شاء الله. اما في رمضان القادم، خاطر ما نجمش نهبط فيديو رمضان صيف فيه. باش نرحي فيها البصل، نرحي خاطر راني بيد واحدة ونصور بيد واحده، باش نعاود له رحيه اخرى. بالنسبة للفاحيت لهنا خذيت ملح، فلفل اسود، ثوم بودره، خذيت شوية زعتر وكليل، شوية سكنجبير، فلفل احمر حار، خذيت لهنا شوية كركم اختياري، وشوية فلفل احمر حلو، وخذيت ملعقة من الدقيق، وشوية من الخميره الحلويات او الكربونات اللي متوفر عندكم. تحبوا تستغنوا عليهم تستغنوا، اما راهي تشد لينا اللحمة ما تتكمش لينا من بعد وتمتص السوائل. وخذيت شوية قبطه معدنوس هكا، والمعدنوس ماذا بينا كي ناخذوه معدنوس عرش، ما ناخذوش بالجناحات نتاعو. باش ناخذ توا البصل نتاعي باش نعصرو مليح. نحاول نعصر المعدنوس البصل يا ربي، باش من بعد نرحي فيها. déjà هو ما فيهوش ماء برشا كما تشوفوا، عصرته شوية وباش نكمل هايكا. déjà ما فيهوش، يعني نتاكدوا من البصل نتاعنا هاكا ما فيهوش ماء، عصرته مسبقا. تو باش نعطي الامينة، نحبس التصوير ونعطي الامينة ترحي لي البصل المعدنوس. معدنوس هاكا بعد ما رحيته، وتوا باش نحطو الفاحات اللي ذكرناهم. باش نحط الزيت شوية مش برشا، خاطر اللحم نتاعنا مزيت الزيت باش يعاوني في العجينة باش نعجنوها. وباش نلبس gants وباش نعجنها بالقدا بالقدا، لازمنا نعجنوها بالقدا بالقدا، ونتاكدوا كما قلت لكم البصل نتاعنا من غير ماء. بسم الله الرحمن الرحيم. بالطبيعة باش نخلوها في الفريجيدان ترتاح. من بعد ما عجنتو كما تشوفوا، سامحوني راني بايد واحده، عجنتو بالقدا بالقدا حتى لي تكون معايا. ماذا بينا كي نعملوا له هكا نجمو نكونوه باش من بعد يسهل لينا وما يتحلش لينا وما يتفتفتش لينا. باش نحطو توا في الثلاجة ومن بعد نخدموه باش نفوحوا ال côtelettes. جيت بالنسبة لل côtelettes نتاعي، خذيت ذي نتاع المشاوي، خذيت شوية كنور او فيجيتا، شوية فلفل اسود، شوية ثوم، شوية كركم، وخذيت شوية ملح. هذوما هما اللي باش نحطهم. بعد نحط شوية كليل، مش توا، كي نخلطهم بالقدا بالفاحات هذوما وندخلها لهم. ومن بعد كيما تشوفوا ما كثرتش الكركم، شوية على راس المغرفه، باش نصب عليهم شوية زيت وندخل لهم الفاحات. ما فوحت ال côtelettes نتاعي ودخلت لهم الفاحات، حطيت لهم شوية كليل، وباش نخليهم كالعادة زاده يرتاحوا في الفريجيدين، وباش نعملوا مع بعضنا البقية المشاوي. عندي السكالوب وعندي الكبده والكلاوي. الكبده والكلاوي نتاعي غسلتهم كما قلت لكم، ناكلها كان انا وحدي، ما ياكلش زوجي الكبده هو وبنتي. والكلاوي باش نحط واحدة هذه نشويها باش نحي شهوتي، ونحط شوية نشويه، وهذيك باش نعملها شوية نقلاهم في الزيت. قصيت لهنا اسكالوب مادام مازال مجمد مكعبات هكا، déjà زاد لصق في بعضه. نقصوه كي يبدا مجمد يساعد خير. قصيته هكا مكعبات حجم كبير شويه. امانه راني رجعت اللكشه الاخرى خاطر جوني برشا، وبما انه برشا ما نجمتش نعملهم زوز طروف زوز صدوره، عملت صدر وشوية كما تشوف. قصيت الكلاوي هذه الزوز على زوز، وخلطت لهنا شوية مخلطه، وحطيت ثلاثة طروفه نتاع كبده باش نشويهم. كي نقولوا عيد نقولوا بالطبيعة اقلايه، باش نعمل بها مقلايه، باش نخليكم معايا ومشاهدة كما نقولوا ممتعه. كيما تشوفوا القلايه بسم الله ما شاء الله، زدتها راني شوية، غسلت هذه اللي رحيت فيها بكري البصل والمعدنوس، زدتها شوية يعني مصمصتها شوية وزدتها. كيما تشوفوا الطنجره راهي ما فيهاش برشا ماء، باش نخليها تو نغطي عليها ونخليها تطيب سله سله، ومن بعد نحطوا لها رشه معدنوس وشوية بصل. هذه القلايه نتاعنا كملت، القلايه نتاعي اكتملت، طفيت عليها، خليتها قرت الزيت نتاعها بسم الله ما شاء الله. من بعد باش نزينها، باش نمشيو توا للصفافت نتاعنا باش نحضروهم. خذيت لهنا اعواد، خرجت هذه من الفريجيدين وخذيت اعواد دخلتهم في الماء كما تشوفوا، وباش نبدا نشكلهم. خذيت لهنا صحفه من ماء بحرارة الغرفة بالطبيعة، وباش نتستي العجينة نتاعي بسم الله ما شاء الله. كما تشوفوا يلزمها تجي تعمل لك الخيوط هذيك باش يجينا الوصفة ناجحة نتاعنا. وباش نشد السفوت نتاعي، المشكلة ايدي رانا نصور بايد واحدة، وباش نحاول هكا نحطو في العصا هذايا نتاعي، وبالطبيعه من بعد نشكلوهم هاكا بسم الله ما شاء الله. كما تشوفوا، وبالطبيعه من بعد نعملوا لهم اك التشكيلات اللي معروفين بهم في الكباب، باش نكمل الكل بنفس الطريقة ومن بعد نشوفوه. هنا كما تشوفوا، بسم الله، شكلتهم وحضرتهم. فوحت زاد الكبده نتاعي والكلاوي، وفوحت زاد الدجاج والسكالوب، تي سكالوب تاع الدجاج. وبالطبيعه هايك الوحدة نتاعي، ونشوفوا بعضنا توا ايش باش نعملوا. خرجت لهنا، حطيت الجريل نتاعي، جيت باش نشوي في الدار، من بعد تبقى لي الريحة صراحه. وليت خرجت المشوى نتاعي وحطيتها تسخن، حطيتها max وخليتها باش تسخن لي. déjà بدت تسخن. ولهنا حضرنا شوية حاجات باش نشربوا بها من القهوة نتاعنا. بالطبيعة هو ماهوش العيد الصغير. حضرت حاجات اللي موجودين اللي عندي في الثلاجة نتاعي. هذا حلو جايباته من تونس، وشوية مكسرات وشوية حلويات، شوية مكرون، وباش نعملوا قهيوه. ان شاء الله يا ربي الفيديو أعجبكم وينال أعجابكم. وصلت معكم لنهاية الفيديو، نقول لكم إلى اللقاء إن شاء الله. عيدكم مبروك، ينعاد عليكم بالصحة يا ربي وبالخير والبركة. ما تنسوش اللايك والاشتراك، واللي ما اشتركش في قناة عالم يسرى يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا ديما جديدي. بالرغم اللي أنا مقصرة الغالب، شغل وبيت، أما إن شاء الله نحاول ديما نوافيكم على الأقل مرة في الشهر بجديد. ونقول لكم باي باي.